العريف عمار كريم بايش، الكتيبة الثالثة، المطريه الاولى، الرائد الثالث. يا مرحبا، عايش بين بنوته. سيره تكسر في الدم سيد. ايه تعال احكي، تعال، ايش بيك؟ اذا تكسر في الدم. سلامات. سلامك سيد، تفضل. ايش بيك؟ تكسر في الدم عليه. سيد بس ايام راجع كربلاء. قدمنا لكربلاء تعمل سكة جديدة لهذا المرض. زين. مال تلسيم سيد يعطونا هاي. سنويا سيد يعطونا اياها. يعني ما راجع سنة كاملة سيد شلون دوام. يردون سبت واربعة، واربعة وسبت يعني هناك في ابار. انت شو تريد؟ وين دوام؟ سيد بس بس يتفرغ. بالتاج. سيد اثنين عندي مو واحد ما اربعة. هاي بعد وقت ما جبت الفراش. زين انت هسه بس قل لي، انت هسه حتى نعطيك موعد على مركز اذا تراجع، شو اللي تريده من عندنا اذا اعمل لك فيه؟ سيد انا مراجعة كربلاء. يا يوم. سبت واربعة، اربعة وسبت، يعني هذول كل 4 ايام 6 ايام لازم نكبات. ماشي، بس انت اجازك بديل غير تنزل؟ سيد بس ما طلب واحد. شو تريد؟ بس بس عند سيد. قل لي. هي تفرغنا سيد، صاحبي جارنا صاحب 500 والله. لا لا تريد. شغلة التفريغ هاي صعب، ما اقدر، انا اقول لك روحوا ببيتكم، هاي ما تصير بالجيش ما تصير. فترة زمنية. بس اعطيك اجازة بتروح يعني تعالج بنتك، اي تريد اساعدك ما عندي مشكلة. والله سيد وقت يلا على رجلها عندك انا. وهي بس بنت سيدي. ايش قد هذا علاجك؟ سيدي بس ما تشوف سنة. 8 اشهر. مراجعة سيدي. سوى اجازته بديل يا حسين. نعم سيدي. الاسبوع اللي هو يداوم به المفروض يكون متواجد السبت، يكون متواجد الاربعاء. مو سيدي يردون سيدي. اي ماشي مشكلة، يعني تطلع سبت احد اثنين ثلاثة اربعاء 5 ايام، حطوها هاي 5 ايام اجازه. عدا وجبته، يعني الوجبة هو ياخذها فلا حيعالج بالتبع. الوجبة اللي هو بيها بقائه اللي تصادف مثلا هو جاء التحاق المفروض الجمعة، ما خليه يلتحق الجمعة، خليه يلتحق السبت من يكمل. ياخذ اثنين والثلاثاء، يعني احد واثنين وثلاثة، الثلاثاء نزله طول الاربعاء والخميس والجمعة. يعني هالشكل تبغون امر كتيبته هيك يعاني، هالشكل يشتغل وياه، يعني عدا اجازته الفترة اللي هو يكون بها بقاء ذني الايام اللي يحتاج وجوده على مود بنته هالشكل، وطول اجازه هسه مبدئيا 20 يوم خليه يروح.